هذني بنات ثلاثة هن، كبيرة ووسطانيه وصغيره، كل واحدة تحب لها واحد. منقول هو موروث. فقبل ماكو تواصل وش اسمه، طلعن يتلاقن من يروحن يترسن ماي يتلاقن هن وذول اللي يحبونهن. فمرة دل البيت قعدن كل من سارحه وتفكر، قالت لها سولفي لنا، كل من توصف حبيبها ايش قد تحبه. منين نبدا؟ قالوا نبدا من الكبيرة. قالت لها نبدا من الكبيرة، هي كبيرتنا. قالت كون الحبيب يصير تركيه باذني، كون الحبيب يصير تركيه باذني، ان قمت وان قعدت بالخد يحبني. الوسطانيه قالت لها انت ما تحبي. قالت لها كل هذا؟ قالت لها يكون الحبيب يصير مقلد ولبسه وبين النهد والثوب سنتين احبسه. الزغيره الشيطانه قالت لهن كل شيء ما تحبه. قالت لها اكثر من هذا؟ قالت لها إيه. تقول لهن كون الحبيب يصير، الصغيرة تقول لهن كون الحبيب يصير دشداشه لي، كون الحبيب يصير دشداشه لي، ان قمت وان قعديت لازق علي.